السلام عليكم يا جدعان. النهارده فيديو جديد وفكرة جديدة. عامل مقلب في أحمد أخويا. عشان المقالب اللي هو كان عمال يعملها فيا إيه ده؟ اللي طفى النور؟ نور قطع ولا إيه؟ أيوه كده بس. ضلان ده نزلت بس أنا أفتح تاني إضاءة. أيوه كده حلو. كده ماشي. فكرة الفيديو النهارده زي ما قلت هنعمل مقلب في أحمد أخويا. اللي أنا مثلا هلبس حاجة مثلا أخده أو كده. إيه اللي حصل؟ وبعدين بقى والكلام ده رجع تاني ولا ايه؟ انا النور عمال يتفق يا جدعان. عايز ادور على كشاف عشان افتح النور. ايه ده؟ مين؟ استنى النور اهو. مين؟ ايه ده؟ انت مين يا عم انت؟ انت مين؟ مين انت طيب؟ انت احمد اخويا. ايه ده؟ قلت لي رجعك تاني. انت عايز ايه طيب؟ انت عايز ايه طيب؟ انت احمد. انت عايز ايه طيب؟ ايوه. ايه طب عايز ايه طيب؟ يا عم خبطك بالكرسي. ارجع طيب. يا عم ارجع. انت عايز ايه طيب؟ امشي. يا عم امشي يا عم. انت عايز ايه طيب؟ مين ده يا جدعان؟ مين ده؟ انا هقفل الباب اهو. شوف واقف اهو. واقف. يا عم امشي يا عم بقى امشي. انت عايز ايه طيب؟ نفسي اعرف انت عايز ايه. انت عايز ايه طيب يا عم؟ امشي بقى يا عم. يا عم انت مين يا عم؟ انت مين طيب؟ مين اللي جابك تاني؟ انت احمد اخويا؟ طب انت مين طيب؟ طب انت مين؟ انا نفسي اعرف. مشي. بطل خط. شوف العين السحرية. محدش واقف. ايه ده؟ انا مخدتش بالي يا زهرة.
يا عم انت مين يا عم؟ عايز اعرف بقى انت عايز ايه؟ طيب ايه اللي جابك تاني؟ أنا زهقت. ايه ده؟ ايه ده؟ لا، ايه ده؟ السفل اقفل. بعدين بقى يا عم امشي، يا عم امشي. انا مش هفتح يا جدعان، مش هفتح. يا عم امشي بقى، يا عم بقى امشي بقى. انت عايز ايه؟ نفسي اعرف انت عايز ايه طيب مني. هو واقف فين طيب؟ واقف عند الباب. غطى عن السحرية. ده كان مش عارف اشوفه. يا عم بقى انت مين بقى؟ انت عايز ايه مني؟ نفسي اعرف انت عايز ايه. بعدين بقى مش هفتح. أنا مش هفتح يا جدعان. انا هقفل دلوقتي اشوف هيعمل ايه، ولو حصل حاجة تانية هصورها وابعتلكوا، عشان يعني مش عارف عايز حل اللي انا فيه ده. معرفش. يلا سلام.